الوزير الداخلية وسبنا، قالنا احنا انتم اولاد الحركة، هم لينا هم ليك هم لينا، يشهدوا عليهم تاريخ. ولا جا راجل يجي للميدان، يجي لهنا للميدان، يا الهضرة في الميدان كي العجايز. هم مالينا، هم اللي مالينا، هم مالينا اللي رانا على جال بلادنا، ما جيناش نخربوا بلادنا. يا هذاك اللي سبيت الشعب، هادو راهم خاوتك، هادو راهم يخرجوا على جال الحق ماشي على جال الرخص. حنايا شعب عظيم، اعطينا درس للعالم، اعطينا درس. قلنا سلمية سلمية سلمية، وانتم ما تحسبوا الشعب هدايا. الشعب ماشي مخنث، الشعب عظيم، شعب عظيم. رانا يد وحده. تحيا بلادي، الله ينعل عديان بلادي، الله ينعل عديان بلادنا. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. خاوتنا ما كانش ال vote هاد le 12، ما كانش اللي رايح يفوتي. ماذا بكم يا خوتنا اللي داير في بالو يروح يفوتي. حنا الشعب عندنا، حنا الشعب عندنا عام وحنا في الحراك. خوتنا ما تبريزوناش، ما تروحوش تفوتيو، هذه بلادنا وحنا نحبوا الخير غير لبلادنا. وربي يحفظكم والله يرضى عليكم، وروحوا علينا العصابة كامل تروح، والشعب ما يفوتيش، ويسقموا بلادنا وتولي بلادنا كما كأيها البلدان.